سلام الله عليكم، ازيكم يا شباب؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. معاكم مستر احمد الشريف، مدرس مادة الاحياء. ان شاء الله في الفيديو ده هنتكلم عن اصعب مادة بتواجه معظم الطلبة، مادة الفيزياء. مع ان انا بالنسبة لي بحسها من امتع المواد اصلا اللي هي ممكن تتذاكر، لان هي المادة معتمدة بشكل كبير جدا على الفهم ومش معتمد على الحفظ قوي. طيب تعالى كده اقول لك ايه المشكلة بتاعتك اللي بتواجهك في المادة وازاي تحل كل المشاكل. اولا زي ما انت شايف كده قدامك ان الماده عباره عن شويه حاجات. ازاي اصلا تبقى فاهم الماده؟ دي اول حاجه، تفهم المعلومات الاساسيه. تاني حاجه انت عندك نظري، ازاي تبقى فاهم النظري ده. تالت حاجه ازاي تحفظ القوانين او ازاي تذاكر القوانين. رابع حاجه ازاي تحل المسائل اصلا. فدي كلها شويه خطوات احنا بنوصلها لك في الاخر عشان ازاي تحل، ازاي تحل او تحل المسائل. تمام؟ او حتى سؤال نظري جالك فازاي تحله. فدي كل الايه، دي كل الحاجات اللي احنا هنتكلم فيها. فقبل ما نبدا الفيديو، انزل اعمل اشتراك في القناة لو انت مش عامل، واعمل لايك للفيديو عشان يوصل لأكبر عدد من الناس. ويلا بينا نبدأ الفيديو. طيب دلوقتي بقى علشان تبقى اصلا فاهم المادة لازم تاخد مع مدرس كويس جدا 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 في الفيزياء. مشكلة الفيزياء مع معظم الناس ان هو المدرس، انا دي حاجة شفتها شوية، ان المدرس ممكن ما يكونش فاهم منه، ولكن في ناس تانية بتبقى فاهمة من المدرس ده. فانت لو مش فاهم المدرس اهرب على طول، امشي. ليه ما تقعدش؟ اصل انت كده كده الفيزياء لازم تكون فاهمها، ما فيهاش اي مجال للحفظ. لازم تبقى فاهم الاساس الاول. تمام؟ فلو انت مش فاهم كويس جدا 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 كل المعلومات الاساسيه مش هتقدر انك تحل الماده او تجيب اصلا اي مجموع في الماده دي او اي درجه، اصلا ممكن تشيل الماده. فيعني ايه، انا مش بقلقك ولكن هو فعلا ده اللي هيحصل. فلازم تكون فاهم كويس في الماده بتاعه الفيزياء بالذات، عن الانجليزي، عن الاحياء، عن اي حاجه تانية. طيب بعد كده لما فهمت المادة افهم ازاي برضه في الحصة. وانت قاعد في الحصة ما تسيبش الحصة كده تروح هباء، لا، وانت قاعد معاك المذكرة بتاعتك او الكتاب بتاعك، المدرس بيقول المعلومة تبدأ تتابع وراه، تبدأ تكتب وراه، او مش شرط تكتب، تبقى انت حتى بس عينك على المعلومة اللي في الكتاب، علشان وانت لما تخلص الحصة وتبدأ تروح وتذاكر تقدر تجمع المعلومات. انت كده عملت ايه؟ المدرس بيشرح قدامك على السبورة مثلا وانت شفت الكتاب، فشفت المعلومة اللي هو بيشرحها وشفتها في الكتاب، بمعنى اصح انت دخلتها في الذاكره القصيره. فخلاص زي الفل، المعلومه كده في الذاكره القصيره، ولكن شويه وهنساها. فاعمل ايه بقى؟ محتاج ان انا اذاكرها، محتاج ان انا اقرا الحصه سريعا. مش هذاكر ولا احفظ، هقرا الحصه سريعا بس. ده كل الموضوع. قريت الحصه، ظبطت الدنيا، اقراها مره تانية بشكل اكبر، بشكل اعمق شويه، بحيث ان انا ايه، اثبت النظري. طيب هتقول لي يا مستر طب هو انا كده حليت، انا كده فهمت، انا كده المفروض فهمت صح على الفهم. طيب تاني حاجه، ازاي اذاكر نظري؟ او النظري ده بقى انا ذاكرته بالشكل ده. ذاكرته ازاي؟ قريته مره واتنين بس كده، بس كده، مش محتاج منك حاجه تانية. طب بعد كده هبدا ان انا اكتب القوانين كلها، اجمعها في ورقه. يبقى دلوقتي النظري انا ذاكرته، لسه ما ذاكرتوش قوي ولكن يعتبر ذاكرته. طيب ازاي افهم بقى القوانين او ازاي اذاكر القوانين؟ بص بقى، انت هتجيب ورقه بالشكل ده كده، هتكتب فيها وتجمع فيها القوانين بتاعتك. طبعا هتجمع فيها الايه، كل القوانين بتاعتك بشكل مبسط جدا. طيب القوانين دي هتعمل فيها ايه؟ هتعلقها على قدامك على المكتب. يعني مثلا ده، انا تخيل ده المكتب كده، فهتعلقها على الايه، على الحيطه، على المكتب. طيب ليه؟ او تكتبها في ورقه مثلا جنبك عادي جدا اللي انت هتذاكر فيه. ليه بقى؟ لما تكتب القوانين انت مش هتحفظها، يعني انت فاهم القانون وفاهم الفكره بتاعته كلها ولكن انت مش هتحفظه. طب اعمل ايه بقى؟ هتبدا تحل. طب انا كده خلاص، انا كده دخلت في حل المسائل. انت كده دخلت في حل المسائل. يبقى القوانين ما هي الا كتابه القوانين بس. كتابه القوانين يا مستر انا في الامتحان محتاج انا بحفظها. هقول لك دلوقتي هتعمل ايه. تعالى بقى نبدا ان احنا مع بعض نحل السؤال. هيجي لك السؤال بيقول لك مثلا اذا علمت ان مش عارف مثلا الباي مثلا بتساوي كذا. تمام؟ عشان انا مش فاكر مسائل اولى سنه ولا ثانيه سنه الصراحه، ممكن اقول حاجه من ثالثه ولكن مش هينفع بالنسبه لكم. اذا علمت ان مثلا الباي بتساوي كذا كذا كذا، او علمت مثلا ان مش عارف ايه بيساوي كذا وكذا بيساوي كذا. المهم ان هو اداك مساله ففيها مثلا السين بتساوي رقم، الصاد بيساوي رقم، العين بيساوي رقم. تمام زي الفل. والرقم ده خلي بالكم ان في اولى ثانوي وحتى معظم اولى ثانوي وثانيه ثانوي وثالثه ثانوي في وحدات، لازم تكون مركز على الوحدات وانت بتكتب القوانين وهتحفظها مع الوقت. ولما تيجي تحل المساله هعلمك تحلها ازاي دلوقتي. هتبدا بقى تكتب هو اداك ايه. اداني مثلا السؤال بيقول ا ب ج د والحاجات دي كلها. طيب ابدا استخدم الكلام اللي عندك ده مع القوانين اللي انت كاتبها قدامك. يعني هو مثلا بيقول لك انا في الاخر عايز د، فدال ديت بتساوي كذا. طب دال دي عشان نجيبها محتاجين ايه؟ محتاجين القانون كذا. فالقانون مكتوب قدامك، انت مش حافظه، لا انت لسه ما حفظتوش، مكتوب قدامك زي الفل. القانون بقى ابدا ان انا اكتب خلاص القانون اهوت واعوض. طيب لقيت في حاجه ناقصاني، ابدا اشوف قانون تاني.
يبقى من القوانين اللي قدامي هقدر ان انا احل. يبقى المساله كلها مش في دماغي، لا، المساله كلها في ورقه القوانين اللي قدامي. يبقى حل المساله في القوانين. ولكن معظم الناس يبدا ان هو يدور على القانون ده ويدور على القانون ده. لا، انت مش بتدور على القانون، انت دلوقتي معاك القوانين كلها في ورقه، كل القوانين وكل افكار حل المسائل في ورقه واحده. تمام. هتقول لي يا مستر طب ما انا ما حفظتهاش. انت لما تحل مره واثنين وثلاثه وانت بتحل رقم مثلا المساله الاولى والثانيه ظبطتهم، احفظ القوانين، ابدا اقرا الورقه. طيب، او احفظ لك اول اتنين، اول قانونين، ثم بعد كده لما تحل مسألتين كمان احفظ التالت والرابع وراجع على الاول والتاني. طب وانت بتحل الخامس والسادس احفظ الخامس والسادس وراجع على الاول والتاني والتالت والرابع. طب وانت بتحل السادس والسابع بعد كده راجع، وهكذا. يبقى انت عملت ايه؟ انت حفظت القوانين بشكل بسيط جدا، وذاكرت النظري على فكره، لان انت وانت بتحل راجعت اجزاء من النظري، وترجع بعد ما تخلص تراجع نظري مره تانيه. يبقى انت ذاكرت النظري كده، قريته 3 مرات او راجعته 3 مرات، ولكن كل مره بشكل مختلف. القوانين ذاكرتها بشكلين، كتبتها اول حاجه، دي بالنسبه لي مذاكره. وانت لما تعمل كده هتلاقي فعلا في نتيجه. يبقى انت الفيزياء بالنسبه لك ما هي الا كتابه قوانين. كتبت القوانين وانت فاهم يعني ايه قانون اصلا وفاهمه ازاي، زي الفل. وفاهم ازاي الحاجه دي بتشتغل او الجهاز ده بيشتغل، او ازاي بعمل القانون ده او ازاي بعمل القانون ده. واسمع يوتيوب، لو انت المدرس بتاعك مش كويس اسمع مدرسين يوتيوب. اليوتيوب مليان بالمدرسين كويسين جدا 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 للفيزياء. انا مش عارف ناس معينه او مش عارف الاسامي كامله، ولكن اسمع يوتيوب هيفرق معاك جدا جدا جدا. هات مدرس بيحل الدرس يوتيوب، ابدا حل وابدا فكر واغلط مره واثنين وثلاثه وشوف فيديو واثنين وثلاثه. هتبدا تتعود ازاي اصلا تحل الماده، هيبقى بالنسبه لك الموضوع بسيط جدا جدا جدا. وبس كده يا شباب، لو عجبكم الفيديو متنسوش تعملوا اشتراك في القناة وتبعتوا الفيديو لاصحابكم عشان يوصل لهم كل جديد. وبس كده، دمتم بخير، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته.